السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل مع بعض وصفة تركية حلوة جدا، وهي بريك تركي بالسبانخ والجمبري. البريك التركي ممكن نستخدمه بعجينة الفوليو الأساسية اللي هي المخصصة ليه، اللي هي ديت بنشتريها من الهايبر ماركت أي نوع، أو إن أنا بستخدم لو هي مش متوفرة لفة جلاش. بس الفرق ما بينها وما بين الجلاش ان عجينة الفوليو نفسها او الفيلو بالنسبة للبريك بتبقى سميكة، الجلاش بيبقى يعني العجينة رقيقة جدا، فبالتالي بضطر استخدم منه يعني 3 طبقات او 4 عشان اعمل لفة البريك مظبوطة. هنا هستخدم طبقة واحدة بس لان العجينة نفسها سميكة. تمام. وهنبدأ نقول معانا لفة عجينة فيلو، معانا زيت زيتون، معانا سبانخ نص كيلو، ومعانا بيضتين 2 بيضة، وحليب، ونص كيلو من الجبنة الموتزاريلا، ومعانا بصلاية كبيرة مفرومة، ونص كوباية زيت، ملح وفلفل واسمر وبهارات، ومعلقتين دقيق بالمعلقة المعيارية. تمام. وزيت الزيتون دوت انا هاخد منه نص كوباية بس. يلا نبدأ مع بعض ونشوف هنعمل ايه. هنا اجيب طاسة الاول عشان اجهز الحشوة، انزل فيها معلقتين بساط من السمن اللي هو النص كوباية اللي معايا زي ما احنا شايفين، بنزل عليها بمعلقتين من البصل المفروم برضو، واشغل النار واشوحهم. تمام. وبعد ما يعني البصل يتشوح شوية معايا زي ما هنشوف، بنزل عليه بكيس السبانخ. انا مش محتاجة هنا يعني في الحشو بتاعي البصل الكتير اللي هو يأثر في الطعم معايا، لا، انا عايزة بصل بسيط وخفيف، يعني ممكن اللي بيحب البصل يزوده شوية. السبانخ بتاعتي هي سبانخ مجمدة وفتناها. تمام. وبقلبها باستمرار، وبكون موطية النار بتاعتي الوقت اللي انا نزلت فيه السبانخ دلوقتي لحد ما اقلبها تماما وتتجانس مع كل البصل بتاعي اللي موجود. باجي هنا معاكم، خدت اول طبقة او اول ريق من عجينة الفيلو، واللي هو سائل التشريب بتاعي ببدأ ادهن بيه الطبقة كاملة. تمام. طبعا انا عندي عجينة الفيلو هنا هي سميكة اساسا، فباخد منها ريق واحد، وسائل التشريب بمشي عليها كلها بيه، وبلف من الناحية الرفيعة لان عجينة الفيلو اعرض شوية من بتاعة الجلاش، بلف من الاتجاه القصير مش بلف من الاتجاه الطويل. تمام. وابدأ اخد عندي هنا طبقة الحشو بتاعتي، ابدأ احطها زي ما احنا شايفين كده. انا بستغل الكيس الخارجي اللي هو ملفوف في عجينة الفيلو بتاعتي، في اللف
بتاع الرول بتاعي عشان يبقى مظبوط، وببدأ تنية الحرف معاكم اهوت، وبستخدم الكيس بتاعي في لف الرول زي ما انتم شايفين كده، واكمله عادي خالص لف تماما. برجع احطه في الصينيه البايركس اللي انا مجهزاها. بجيب هنا ورقه كمان اهوت هعملها معاكم زي ما احنا شايفين، برضو بدهن من سائل التشريب بتاعي الورقه كلها بكاملها. سائل التشريب دوت بيدي طعم اساسا للبريك حلو قوي، البريك بيبقى طعمه رائع. وعشان ما يبقاش مسيل معايا بحط الدقيق، باكد تاني لازم معلقتين الدقيق دول يتحطوا. تمام، انا كده دهنتها خلاص كامله. بحط برضو معاكم الحشوه بتاعتي. في ممكن نحط جبنه تشيدر على بعض قطع البريك، بس انا عندي ما بيحبوش التشيدر عليه، فبالتالي انا ما حطيتش. وفي ممكن نستخدم بدل الجبنه الموتزاريلا جبنه فيلادلفيا او اي نوع جبنه عندنا ابيض. تمام، وبرضو بلف بنفس الاسلوب. عايزه اكمل انا بقيه الرول بايدي عادي، بيتلف برضو بالايد عادي جدا، بس اسهل ان هو انا بستخدم الورقه زي ما شفتوها كده. اكمل الكميه بقى وارجع. خلصت الكميه اهو وحطيتها في القالب البايركس زي ما احنا شايفين، بس انا عندي القالب صغير فاضطريت ان انا اتنيها. هو اساسا بريك التركي في ميزه انه او سهل قوي انك ممكن كمان نلفه لف. بجيب سائل التشريب بتاعي وابدا اسقي بيه البريك كله زي ما احنا شايفين كده، يعني اسقيهوله كله هو قبل ما اقطعه. تمام، ما سيبش جزء غير لما احط عليه السائل بتاعي. وبعد ما هسقيه هحطه في التلاجة ساعتين، يعني من ساعة ونص لساعتين، بس ماكسيمم ساعتين. تمام، ليه؟ عشان اضمن ان السائل بتاعه هو شربه تماما والطعم يبقى يعني روعة. مش ان هو انا عاملة بريك تركي ادخله الفرن زيه زي الجلاش وخلاص، لا، كل حاجة وليها اصولها في التحضير وليها اصولها في التسوية. اكمل معاكم. هقطع صينيه البريك بتاعتي عشان اكمل السقيه بتاعتها. تمام، سهل تقطيعه جدا بالسكينه زي ما احنا شايفين كده. لمجرد ان انا بفتحه هو بيتقطع طري جدا. ميزة عجينة الفيلو الأصلية بتاعة البريك إن هي طرية، إن هي غير عجينة الجلاش تماما. عجينة الجلاش يعني بضطر إن أنا أقعد يعني أغطي فيها طول ما أنا شغالة عشان تحتفظ بطراوتها. عجينة الفيلو بتفضل طرية زي ما هي، أنا ما غطيتهاش. يعني دي أنا حبيت ملحوظة حبيت أذكرها عشان أعرفكم أنا عملت إيه بالظبط. تمام، بعدين بجيب سائل التشريب بتاعي واكمل زي ما احنا شايفين. ابدا اسقيه كده من عند الفتح بتاع السكينه تاني عشان يتشرب داخليا من السائل. وبعدين بغطيه ب اي حاجه عندي، غطاء او كفر بلاستيك للصينيه اللي عندي ديت البايركس.
واحطه في التلاجة لمدة ساعتين عشان يتشرب كويس جدا من السائل بتاعه دوت، والعجينة تهدى. لازم تهدى لمدة ساعتين قبل التسوية. وبكون مجهزة بعد الساعتين الفرن على درجة حرارة 200، وبحطه على الشبكة اللي في النص لمدة 20 دقيقة. خليكم معايا. نحطه في التلاجة دلوقتي ونرجع بعد ساعة. هنا انا خرجت الصينية هيت من التلاجة بعد ساعتين بالظبط، وهي يعني اتشربت جزء كبير منها. هي كانت عايزة تقعد اكتر عشان تشرب اكتر، فيعني الوقت عندي يعني ضيق شوية، فاضطريت ان انا اطلعها. تمام، مفيش مشكلة ومش هيحصل حاجة، هتتشربوا برضو وهي في الفرن. ببدأ ارش عليها حبة البركة زي ما احنا شايفين كده، وانا مشغلة الفرن حاليا على اعلى درجة حرارة. تمام، وبحطها بنزل درجة الحرارة 200 واحطها على الرف اللي في النص لمدة تلت ساعة. خليكم معايا ونشوف مع بعض ان شاء الله بعد ما تخرج من الفرن هيبقى لونها وشكلها عامل ازاي باذن الله. هنا يا حبايبي بعد تلت ساعة بالظبط البريك خرج من الفرن اهو، بس هو طبعا سخن جدا. هنتظر لحد ما يهدى خالص ونقطعه ونشوف مع بعض. خلاص يعني البريك بتاعي هدي. انا بحاول ارفع لكم منه اهوت عشان اوريكم قد ايه هو جميل. بس هو طبعا لازم يتقطع سخن، ما يتقطع بارد سوري، زي ما انتوا شايفين كده، وشكله جميل جدا. هنسيبه يبرد خالص. تمام، ونكون وصلنا لنهاية وصفتنا النهاردة. ارجو ان اكون افدتكم واكون عند حسن ظنكم، واتمنى نضغط لايك وشير وسبسكرايب. هنلاقي سبسكرايب اسفل الفيديو، ونشوفكم في وصفة جديدة ان شاء الله. ودمتم بخير ودمتم اصحاء. شكرا.